اللهم بك أصبحنا وعليك توكلنا فأنت خير الحافظين. اللهم احفظ بلادنا وبلاد المسلمين. اللهم احفظ إخواتنا في فلسطين وانصرهم على أعداء الدين نصرا عزيزا يا رب العالمين. اللهم احفظ أولادنا من كل شيطان رجيم. ازيكم يا حبايبي؟ يا صباح الخير والفل والسعادة عليكم. النهارده بقى أنا قايمة كده رايحة أجيب العيش، قلت أما أصبح على حبايبي الأول. طبعا أنا يعني رحت العيش، جبت العيش وجيت، بس جيت نمت اتأخرت ما قمتش. الساعة 1:30 بقيت قايمة أجري عشان أعمل غدا، لأن أنا النومة يعني رحت في النومة عشان أنا وقفت كتير وتعبت بصراحة عند الفرن. طبعا انتوا عارفين العيش الرغيف غلي، وبقت الناس النهاردة على الفرن كان من أول الشهر واقفة طوابير. فأنا جيت بقى نمت بقى، قلت هعمل غدا على طول. جبت هنا كان فتحت التلاجة اشوف عندنا ايه نعمله، لقيت نص فرخه زي ما انت شايفه كده، فخدين يعني. كنت جايبه فراخ وبعدين بقى قسمت كده، عملت منها نص على فرخه تانية، وفاض عندي النص ده، قلت هعمله كده على قدنا النهارده. في اول الفيديو طبعا انتوا شفتوا ان عملت صينيه قراميط كده. انا كان عندي قراميط في التلاجة متنضفه، جبتها طلعتها غسلتها وشطفتها وولعت عليها البوتاجاز وشوحتها حلو وعملتها زي ما انتم شايفين في اول الفيديو. دي جوز قال مش واكل الفراخ، عملت له القراميط صينيه قراميط كده في الاول، صينيه صغيره كده. انا جيت بقى زي ما انتم شايفين عملت الفراخ بتاعتنا، كنت متبلاها بقى وغسلاها، حطيتها كده شوحتها في الصينيه، ونزلت عليها بقى بعد ما اتشوحت حلو وريحتها ما اقدرش اقول لكم بقى عامله ازاي. حطيت عليها البطاطس، كنت مقطعاها مكعبات بتاع اللي هو ترنشات كده، ونزلت عليها بيض طماطم كنت ضربها في الخلاط، والفراخ بتاعتنا بتستوي على البوتاجاز اهو. عملت بتستوي زي ما انتم شايفين كده. ما بحبش ادخلها الفرن لما اكون عاملاها في بطاطس لما تستوي، وطلعتها حطيتها في فرن البوتاجاز، خدت اللون الجميل ده واستوت. بصوا ما شاء الله تدوب في البق. وعملت رز بشعريه، وعملت في نفس الوقت القراميط طلعتها عملتها صينيه كده محبكه كده. طبعا انا ما بحبش القراميط ولا بحب اكلها، بس جوزي بيحبها، فهو قال لي اعملي لي انت قراميط، انا مش واكل فراخ. دي بقى عملت طيب ماشي. عملت اللي موجود دون فراخ لنا انا وبنتي، وانا عملت له قراميط. وعملت بسرعه كده. كانت والله يا بنات النهارده كان يوم رهيب رهيب. رحت النهارده اجيب العيش، تعبت جدا، تعبت بصراحه. النهارده كان طوابير واقفه على العيش، يعني اتنين فرنان بيشتغلوا مش منقضين. فعشان بقى كل سنة وانتم طيبين حبايب قلبي، كل شهر وانتم طيبين أول الشهر. وكمان العيش لما غلي الناس يعني كان حاجة رهيبة النهاردة على الفرن. العيش طبعا انتوا عارفين العيش رغيف العيش ارتفع. فده كان جيت بقى عملت الغدا بتاعنا كده، قلت والله انا حتى جيت من العيش ما فطرتش، قلت هنعمل الغدا بقى خلاص ونتغدى على طول، لان احنا دلوقتي انا قمت الساعة 1:30، يعني 2:45، يعني 1:30 2:45 كده. قلت لا هعمل الغدا بالمرة، وقمت عملت الغدا زي ما انتم شايفين. وده كان الفيديو بتاعنا. وما تنسوش يا حبايب قلبي اللايك والاشتراك في القناة. وحبايب قلبي مش ما تحرمش منكم ابدا ابدا حبايب قلبي اللي مشجعيني وبكتبوا لي كومنتات جميلة. يا رب كده يديمكم نعمة في حياتي، يا رب يخليكم ويبارك فيكم يا رب، وبالتوفيق لنا جميعا، وما تحرمش منكم ابدا ابدا. وده كان الفيديو بتاعنا، واشوف وشكم على خير فيديو جديد ان شاء الله.